ايه عن المنطق؟ ها؟ ايه في البق؟ تعرف ايه عن المنطق؟ ايه في بقك وانت بتتكلم؟ تعرف ايه عن المنطق؟ افتح بقك. انا فين ولا تعمل؟ تعرف ايه عن شو الدهشيش شو؟ يلا. تعرف ايه عن المنطق؟ شو بالله راويني؟ ايش شوفت؟ هاي بعدك ورا ذول الناس؟ ايش بيهم ذول الناس؟ شنو ما عاجبيك؟ إيه طبعا ما عاجبين، ايش قدموا هذول الناس؟ اخترعوا الكهرباء مثل اديسون، لو اكتشفوا البنسلين مثل فليمنج. كات. السلام عليكم. شنو فائدة علماء الدين؟ وليش خابصين بيهم؟ ايش قدموا للبشرية؟ اخترعوا فد جهاز، فد علاج. إذا سمعت فيديو من هذا النوع وعجبك تعلق عليه. لا تتعب روحك بالكتابة، رابط هذا الفيديو هو التعليق المناسب. مو معقولة تاخذ الرابط وتنسى الاشتراك واللايك. يلا شباب، عيد السؤال الأول. 1 2 3 كيو. ما عاجبيك؟ إيه طبعا ما عاجبين، ايش قدموا هذول الناس؟ اخترعوا الكهرباء مثل اديسون، لو اكتشفوا البنسلين مثل فليمنج. زين، ليش ما نقلب صيغة السؤال ونشوف ايش يطلع لنا؟ والله انت جاوبني استاذ. اديسون ابو الكهرباء ايش عجب ما سوى تفسير للقران؟ وفليمنج ابو البنسلين ليش ما عنده كتاب مثل مفاتيح الجنان؟ لا تضحك، هذا سؤال ملغوم وبمصيده. إذا أقول قدموا شيء للدين كلام مو واقعي، وإذا أقول ما قدموا لأن مو شغلتهم راح يرد عليه ويقول علماء الدين مو شغلتهم الاختراعات وكل من باختصاصه. أحسن شيء أدخل للسؤال الثاني. وهم كات. لو كان حسنين يناقش الموضوع من ناحية علمية بس فخلص هو جاوب نفسه، مو شغلتهم. والمفروض يوجه نفس السؤال للممثل الكوميدي اللي كان يتابعه. ما قدم اختراع، ولاعب كرة القدم اللي كان يحبه ما قدم اختراع، بس لأن عايش صراع نفسي من مشاكل البلد والسياسة والكلام عن الرموز الدينية، فيصير ضغط أعصاب ويطلع مثل هالكلام. مو مشكلة، اعبر للسؤال الثاني. اقول لك هو الدين شيء واضح من 1400 سنه، يعني الحلال والحرام مبين، بعد عليه من العلماء والدراسات والحوزه، ايش هالخبصه هاي؟ يا سلام، يعني بهالصوره الدين واضح عندك؟ زين جاوبني يا فقيه الزمان، اذا ساعتك بيها كتابه من ذهب وحزامك من جلد طبيعي تقدر توقف تصلي بيهن؟ زين اردج وياك، اذا تزوجت وتبين عندك لفظ خطا بعقد الزواج، البنيه ايش تتصور؟ زوجتك؟ لا، اصلا هاي الاحكام تعرف وين تلقاها؟ بالقران، بالسنه النبويه، بيا كتاب بيا حديث. شوف، معبد شاولين بالصين تاسس قبل 1500 سنه على مود واحد راهب اسمه باتو، اجى من الهند للصين على مود ينشر تعاليم بوذا، ولحد الان يحظى باحترام مليار صيني، ونص افلام السينما الصينيه عن رهبان معبد شاولين. وانت عندك كتاب سماوي 14 معصوم مرتبطين بالسماء، تركولك مئات الالاف من الاحاديث والنظريات، ومستكثر اكو حوزه تحفظ هذا التراث للاجيال، على اساس اذا ماكو علماء نعتمد عليك تنقب وتبحث بالدين، وانت حضرتك مقضيها على مدرسه المشاغبين. ايه يا اخي ماكو جديد، نفس الكلام ينعاد، وين التطور بالموضوع؟ كات. هو هذا السؤال الثالث من طرف حسنين. شنو أهمية وجود علماء الدين إذا ماكو تطور وتجديد؟ خلينا نشوف أيمن شلون راح يجاوب على السؤال. والله هو اهم سؤال، يعني شو يطورون على الدين؟ يعني مثلا يخلونا نصوم شهر رمضان بالاقساط، لو بطواف الحج ناخذ استراحه بين الشوطين. ترى هي مو بالشعارات وتاخذنا بالالفاظ والهوس والتطور والتجديد والحداثه. شوف بالهندسه الفرجال والمسطره عمرها 2300 سنه ولحد الان مستخدمه حتى وظهور برنامج الاوتوكاد. كتاب العناصر حول الهندسه الرياضيه لاقليدس اليوناني بقى علماء الهندسه يدرسوه لاكثر من 2000 سنه، ولحد القرن العشرين ما شفنا واحد استنكف وقال الهندسه مختلفه. اكيد مرت عليك بالدراسه نظريه فيثاغورس الهندسيه، مجموع مربعي الضلعين القائمين يساوي مربع الوتر. هاي النظريه عمرها 2500 سنه ولحد الان معمول بيها. اسحاق نيوتن يمكن ما تعرف عنه شيء غير بس تفاحه طاحت على راسه، نظريته بالتفاضل والتكامل صار لها 550 سنه وعلماء الرياضيات يتناولوها. اشو هاي الناس بتستنكف من تراثها ولا عندها هوس بشعارات التجديد والحداثه مثلنا؟ لا تاخذنا بالسؤال، يعني هاي النظريات
ما صار بيها اي تحديث واي تغيير من ذاك الوقت لهسه. لك لا حبيبي لا، اتطورت وتضخمت مئات المرات، بس هم يحترمون التراكم التاريخي وما يقطعون صلتهم بماضيهم العلمي. ما عندهم يجي واحد يحط رجل على رجل يقعد على كرسي ويقول انسوا فيثاغورس وانسوا نيوتن وخلينا نبدا من الصفر. لا، شوف الدين نفس الشيء، اكو امور ثابته ما صار عليها تغيير لحد الان ظلت ثابته، واكو امور تغيرت مثل علم الدرايه وعلم الاصول، ولحد الان اذا صار شيء جديد بالحياه تلقى علماء الدين ينطوا حكم الشرعي. الظاهر حسنين خلص، ماكو سؤال رابع، تم تدميره وراح يستسلم. لا ماكو استسلام، زنقه زنقه. انت عندك مشكله كبيره، علماء الدين بيناتهم مختلفين. هذا شنو معناه؟ معناه انه ماكو داعي لوجود علماء الدين. يعني معناه انت ماكو فائده منك. شوف لحد الان ما ثبتوا انه اكو علم ما اختلفوا عليه العلماء. عالم الاحياء الانجليزي تشارلز داروين اسس نظريه التطور، واول المعترضين كان واحد من اعظم علماء الاحياء هو الفرنسي لويس باستور، والنقاش ما بين الفريقين موجود لحد الان. عالم الفيزياء الالماني ألبرت اينشتاين اكتشف النظريه النسبيه، واول المعترضين كان واحد من اعظم علماء الفيزياء وهو الصربي نيكولا تسلا، هو نفسه اللي اخترع الراديو والريموت والمحرك الكهربائي وطريقه توزيع الضوء بهاي الجلوبات اللي قدامك، وكان يشتغل ويا توماس اديسون اللي حضرتك ذكرته قبل شويه، وهم اختلفوا بالريتر. اديسون قال توزيع الكهرباء ما يصير الا بالتيار المستمر، ونيكولا ايش قال؟ قال يصير بالتيار المتناوب وهو افضل واحسن. اديسون قال انطيك $50,000 بذاك الوقت اذا سويتها، وسواها نيكولا، بس انضرب بوري وما حصل شيء. اذا 90% من الدين متفقين عليه تبقى ال 10% كل من يرجع تقليده. بعد وين الاشكال؟ من حسنات كل علم من العلوم بمساحه للنقاش، بس انت المشكله بيك مخك محجر، لا تريد تفتهم ولا تريد واحد يفهمك. يا اخي تفند الامور بالخارج. احكي عندي يا معود، على شنو؟ احكي عندي. افتهم استوعب الامور. انا وين مخ محجر؟ شنو مخ محجر؟ النقاش ما يخلص. خلونا نختم الموضوع بهاي الكلمة. انت ما تقدر تتخيل عالم بدون اطباء اختصاص، ولا عالم بدون ميكانيك سيارات، ولا عالم بدون صيانة تليفونات، لان تشعر هاي الامور مرتبطة بحياتك بشكل مباشر، ما تقدر تستغني عن المختصين بهاي المجالات. اما بالنسبة للدين لما تريده يمشي على البركة بدون اختصاص ودراسة وتعب، فهذا يرجع لعلاقتك بالدين وارتباطه بحياتك. لما تشوفه مهم راح تفهم شنو أهمية علماء الدين. ونشوفكم بخير.